السلام عليكم، أهلا بكم أعزائي متابعي القناة التعليمية مدرسة الشاذلي. مرحبا بكم من جديد. اليوم غادي نشوفوا صفحات 6 7 و8 من كتاب مون ليفر دو فرونسي المستوى الثاني ابتدائي. شنو عندنا اليوم؟ عندنا ايفالياسيون دياغنوستيك، يعني التقويم التشخيصي. هو أول امتحان كيكون في السنة الدراسية باش الأساتذة كيعرفوا المستوى الحقيقي ديال التلاميذ ويفيقهم المجموعات اللي ويحدوا لهم الدعم اللي كيناسبهم. لونفيرونمون نشوفوا اول حاجه، حنا غنشوفوا هذه ايفالياسيون دياغنوستيك ديال اكتيفيتي اورال، ديال الانشطه الشفويه. نشوفوا لونفيرونمون. اول حاجه غنهضروا على البيئه. نهضروا على البيئه، عندنا اربعه ديال الصويرات. اربعه الصويرات غيقول لك هاد اوبسيرف لي زيماج، لاحظ الصور. شنو كاين في الصوره الاولى؟ تقول له لا بروميير ايماج montre la fumée، كتبين لنا بان كاين الدخان. هنا هاد الولد الصغير il parle، ce garçon parle à son père. وشنو كيوري يشير له بصباعه؟ كيوريه il montre la fumée qui se dégage de l'usine، كيوريه هاد الدخان اللي كيخرج من هاد المعمل. اذا شنو خاصنا نديرو؟ que faut-il faire؟ شنو قلنا بان هذا le garçon parle à son père. Que fait l'enfant? Il parle à son père. إذا que faut-il faire؟ شنو خاص يدار؟ شنو خاصنا نديرو؟ Il faut protéger l'environnement. خصنا نحميو البيئة. Il faut protéger l'environnement. La deuxième image شنو فيها؟ هي هذه la deuxième image. فيها واحد الطفل كيرمي الأزبال في الطريق. ماشي الطريق هذه دي، هذا النهر لا ريفيير. النهر كيرمي فيه الأزبال. إذا la deuxième image montre l'enfant qui jette des ordures dans l'eau de la rivière. هذا كتبين لنا الصورة الثانية، واحد الطفل اللي كيرمي الأزبال في الماء ديال النهر. إذا شنو خاص يدار؟ il ne faut pas jeter des ordures dans l'eau. ما خاصناش نرميو الأزبال في الماء. واضح؟ لا troisième image شنو فيها الصورة الثالثة؟ la troisième image montre des femmes qui font la lessive dans l'eau de la rivière. هنا اللي كيغسلوا كيصبنوا في هاد النساء كيصبنوا في الماء ديال النهر، وهذاك الماء راه ما صالحش، هاد الماء اللي فيه الصابون وفيه جافيل. Ils font de la lessive dans l'eau de la rivière. Il ne faut pas polluer l'eau de la rivière. إذن qu'est-ce qu'il faut faire؟ شنو خاصنا نديرو؟ Il ne faut pas polluer l'eau de la rivière. إذن هنا لأن هاد les femmes lavent leur linge dans l'eau de la rivière. كيغسلوا التصبين ديالهم في الماء ديال النهر. الصورة الرابعة، هنا هاد لي دو زونفون شنو كيديروا؟ كتلاحظوا بانهم كيقلبوا هاد السطل ديال القمامة في الأرض. إذا شنو إلا بغينا ننصحهم شنو نقول لهم؟ ne verse pas les ordures. ne verse هي أنك تزلع أو تقلب. ne verse pas les ordures dans la rue. ما تقلبش الزبل في الطريق. cela pollue l'environnement. هاد الشيء كيلوث البيئة. دابا كملنا l'environnement. دابا عندنا زول جو اي لوازير، يعني الألعاب والهوايات. هنا في الصورة الأولى شنو كاين؟ شكون هادو دو زونفون، هادو جوج ديال الأطفال. il y a deux enfants. à quoi jouent-ils؟ شنو كيلعبوا هاد لي دو زونفون؟ ils jouent au ballon. comment sont-ils؟ شنو كيبان لك؟ واش هما مقلقين ولا فرحانين؟ comment sont-ils؟ ils sont heureux. et toi؟ يقولك أستاذ مثلا et toi وانت شنو اللعبة اللي كتفضل؟ moi aussi je joue au football. أنا أيضا كنلعب كرة القدم. ندوزو الصورة الثانية. الصورة الثانية شنو فيها؟ شنو كيلعبوا هاد الأطفال؟ كتلاحظوا واحد مغمض وهادو باغيين يتخباو. إذا هاد الصورة هادي شنو فيها؟ أكوا جو لي زونفون؟ شنو كيلعبوا هاد الأطفال؟ نقولوا إل جو أ كاش كيلعبوا لعبة الغميضة. إل جو أ كاش. كومون جوتيل أ كاش؟ كي كيديروا يلعبوا في هاد كاش؟ كي كيديروا يلعبوها، واحد التلميذ كيغمض، واحد الطفل كيغمض عينيه، والآخرين كيتخباو. نقولوا ان élève ferme les yeux et les autres vont se cacher. واحد كيغمض عينيه والآخرين كيمشيو يتخباو.
Que passe-t-il ensuite? شنو كيوقع من بعد ملي كيمشيو يتخباو وهو مغمض عينيه؟ L'enfant qui avait les yeux fermés va les chercher. من يحل عينيه غادي يمشي يقلب عليهم. نشوفوا لوتر ايماج، نشوفوا الصورة الثالثة. الصورة الثالثة شكون هادو وفين كاينين هادو؟ هنا ce sont des élèves. هادو التلاميذ. À quoi jouent-ils? شنو كيلعبوا؟ À quoi jouent-ils? Certains نقولوا jouent au bi. شي وحدين كيلعبوا البي. دوطخ كاش والاخرين كاش كتلاحظوا هاد الغميضه وهو مغمض عينيه وكيحاولوا يقلبوا عليه. دوطخ لا كورد والاخرين كيلعبوا بالحبل. واضح؟ دابا ندوزو الصفحه 7 الصفحه المواليه نكملوا مع ايفالياسيون دياغنوستيك لا فامي العائله. هنا يقول لك observe bien l'image لاحظ جيدا الصوره. De quoi s'agit-il? شكون هادو? Qu'est-ce que tu vois sur cette image? نقولوا c'est la famille de Mina. هذه العائلة ديال مينا. Où est la famille? فين كاينة هاد العائلة هادي؟ Où est la famille? نقولوا elle est dans le salon. العائلة راه فين كاينة؟ في الصالون. Elle est dans le salon. Que fait-elle? هاد العائلة شنو كدير؟ Elle regarde la télé. العائلة كتشاهد التلفاز وكتشرب اتاي. واضح؟ كو في مينا؟ شنو كدير مينا هنا؟ شنو كدير؟ كو في مينا؟ مينا تيان ا سا مان. مينا شاده في يديها اون تابليت. شاده في يديها واحد الطابليت. Qui est ce garçon? هذا ce garçon شكون هو؟ C'est le frère de Mina. Celui-là c'est son père et celle-ci est sa mère. ثم نشوفوا اللي بقات لنا هنا ما فيل مدينتي. شنو كتلاحظوا هنا في الصورة؟ سي اون فيل. سي اون فيل. هذه مدينة. سي اون بوتيت فيل؟ نو. واش هذه مدينة صغيرة؟ نو سي اون غروند فيل. لا هذه مدينة كبيرة. كومون لو سي تو؟ باش عرفتي بأنها مدينة كبيرة؟ il y a beaucoup de maisons. كاينة بزاف ديال الديور. de grands immeubles وعمارات كبيرة. il y a aussi وكاينة أيضا des voitures et beaucoup de gens. بزاف ديال الناس. واضح؟ elle est grande. واش هاد المدينة كبيرة؟ elle est grande. oui elle est grande. c'est ici que tu habites. كيقول لك واش هنا كتعيش؟ oui j'habite dans cette ville. ولا نقولوا non j'habite dans un petit village. نعم كنسكن هنا أو ما كنسكنش هنايا. واضح؟ يقول لك واش كاين الصداع بزاف؟ il y a du bruit. تقولوا oui il y a beaucoup de bruit. واضح؟ وهكا كملنا الصفحة 7. دابا ندوزو للصفحة 8. الصفحة 8 فيها ليكريتور، فيها الكتابة. هنا عندنا جو كومبليت اوتميمو. هنا كتلاحظ هاد هادي كمل هكا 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 وتبقى غادي. تبقى غادي تتكملها كاملة. هنا تاني عندنا هادو ندير هكا ونبقى غادي. نبقى غادي كنكملهم كاملين. هنا تاني هاد الدوائر هادو نكملهم. شتو نولي نبعد مربع، نزيد تاني بعد هنا مربع ونبقى غادي كنكمل هاد الدوائر. دابا غنجي تاني هنايا هنا نبقى تاني مكمل مع هاد الدورات هادو. وانت غادي هنا تاني كذلك من تحت. باش يدك كتطلق شويه على الكتابه. هنا هاد بحال هاد الباب هذا نعاودوه في هادو كامل. هادو البلاصه اللي منقطه نعاود عليهم. ديرهم بالمسطره، من الاحسن تخدم بالمسطره. واضح؟
حاول تقلدها كيما هي، وتجي هنا ودير الدائرة، وهذا تاني نفس الشيء غتكملو كيما شفتو دابا. هاد الوردة تاني غتحاول تخدمها كيما هي، هاد الوردة نعاود نخدمها، ونولي نجي تاني هنا ونبدا ندورها. وتكملها بنفس الشيء تاني في هاد الجهة هادي. شنو بقى لنا؟ بقى لنا جو كونت، أحسب وأكتب. جو كونت اي جيكري 1 2. شنو عندنا هنا مور 2 3. شنو عندنا مور 3 4. ثم 5 ثم 6 7 8 9 et 10. وهكا كملنا ليفالياسيون دياغنوستيك في صفحات 6 و7 و8. إلى اللقاء.